أعزائي المشاهدين والمتابعين، أهلا بكم في الحلقة 77 من الكرة مع العمدة، وتسع حلقات الموسم الرياضي الجديد 2022-2023. وفي غمضة عين أصبحت قطر حديث الساعة في العالم كله، نجم شباك بلا منازع، فخر حقيقي للوطن العربي كله. وده ليه بقى؟ هل مثلا عشان السياحة أو الطب أو السياسة أو الاقتصاد أو حتى التاريخ أو العلوم؟ لا أبدا، ده كله عشان الرياضة. ايوه يا جماعه، الرياضه اللي لسه الناس في مصر لحد دلوقتي مش عارفين قيمتها الحقيقيه. قطر دلوقتي بيتلعب عندها كاس العالم واحنا في مصر بنلعب كاس الرابطه. قطر دلوقتي بيتلعب عندها كاس العالم واحنا لسه مش عارفين نخلي النادي المصري يلعب مبارياته الرسميه في بورسعيد او حتى في اسماعيليه. قطر دلوقتي عندها جماهير من كل حته في العالم واحنا لسه لحد دلوقتي بنلعب مباريات من غير جمهور. امتى هنعرف اهميه المجال الرياضي؟ امتى هنعرف ان المجال الرياضي مش مضيعه للوقت او لعب عيال؟ يا جماعه، الموضوع مش موضوع مباراه من 90 دقيقه او بطوله وتتفرج عليها عشان تتسلى وتحفل على الفرقه الخسرانه. المجال الرياضي هو المجال السحري، لانه المجال الوحيد اللي يقدر يرفع لك كل المجالات التانيه ويعوض لك اي اخفاق او تاخير او تراجع فيها. الرياضه لغه بتقرب كل الشعوب، فرصه قويه وحقيقيه للاستثمار. وطالما قلنا الاستثمار يبقى لازم نرجع تاني ونتكلم عن أهمية إنشاء مشروع استاد بورسعيد الجديد، المشروع اللي من خلاله نقدر نواكب التطور الرياضي الموجود في الدول العربية على الأقل. مشروع استاد بورسعيد بقى ضرورة حتمية، مش عشان النادي المصري أو بورسعيد وبس، ده عشان مصر كلها. مشروع زي ده يقدر يبقى نواة لمشروعات مماثلة في محافظات تانية، وساعتها نقدر نقوله بقلب جامد إننا نقدر ننظم كأس العالم. بعيد بقى عن الانتماءات، لازم كلنا نتحد عشان نبهر العالم زي قطر. قطر اللي احنا اكيد نقدر نبني احسن منها، بس لو خططنا صح. طب تعالوا نتكلم من زاوية تانية. هي الدولة لما قررت تعمل منظومة التأمين الصحي الشامل بدأت بمين؟ بدأت ببورسعيد. ولما قررت تعمل منظومة الخبز بدأت بمين برضه؟ بدأت ببورسعيد. يبقى الطفرة الرياضية المصرية لازم برضه تبدأ من بورسعيد. مشروع الاستاد جاهز، يا ريت بقى يشوفوا النور عشان مصر كلها تشوف النور معاه. أعزائي المشاهدين والمتابعين، إلى اللقاء في حلقة جديدة من حلقات الكرة مع العمدة. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، اشتراك في القناة. دمتم في رعاية الله.